على وبركاته. تلاميذ السنة الثالثة ابتدائي، مرحبا بكم. أهلا أمهات. إذا حصة اليوم بحول الله سنقوم بتحضير نص القراءة سرطان البحر. نجيب عن الأسئلة وأيضا نطرح الفكرة العامة والأفكار الأساسية. إذا نبدأ في قراءة النص صفحة 69. سرطان البحر. الأسماك مزينة بآلاف الألوان، وهي تمخر في المياه أفرادا وجماعات بحثا عن الغذاء، وهي تعرف أنها طعام لبعضها البعض، ولم يتذمر نوع منها بسبب أن الآخر يأكله، فقط حين يرون عدوهم يهربون منه. ذات يوم خرج سرطان البحر من جحره، ووقف يرصد المكان مترقبا الأسماك الصغيرة. رآها وهي تأتي من بين الشعاب المرجانية، وتدور حول الصخرة وتهرب بعيدا عنه. وظل السرطان جائعا طوال اليوم، وحين أظلم الجو تسلل إلى الصخرة واختبأ تحتها. حين أشرقت الشمس وأنارت قاع البحر، استيقظ السرطان وظل متربصا بالأسماك الصغيرة، وأمسك بواحدة وراح يأكلها، ثم ثانية فثالثة، وهكذا حتى شبع سرطان البحر. ومع ذلك لم يكف عن الفتك بالسمكات الصغيرة. تضايقت الصخرة من تصرفات هذا الجشع، وقالت له: إن الذي تفعله لهو أمر سيء. تصطاد من السمك بعد أن شبعت؟ كف عما تفعل أيها الماكر. لم يصغ سرطان البحر لتحذير الصخرة، وراح يسخر منها، واستمر في لهوه المؤذي. اهتزت الصخرة غضبا فتدحرجت ووقعت من فوق سرطان البحر وغرسته في الرمال. خذ جزاءك أيها الظالم. إذا نعم، هذا فيما يخص قراءة النص. نعم، إذا هنا عندنا مجموعة من الأسماك، سرطان البحر، الصخرة وغيرها. إذا ننتقل إلى الصفحة 70 لأتعرف على كلماتي الجديدة. إذا لدينا الكلمة تمخر. ما معنى تمخر؟ تمخر معناها تشق الماء وتجري فيه. لم يتذمر، لم ينزعج. يرصد معناها يراقب. الفتك وهو الإبادة والمبالغة في الاصطياد. تدحرجت، اندفعت ودارت حول نفسها في منحدر، يعني هكا تدحرجت. الآن ننتقل إلى الإجابة عن الأسئلة. جر ضد كل كلمة في النص. إذا أظلمت. نعم، أظلمت. عكسها في النص لدينا أنارت. صديقهم عكسها عدوهم. القنوع عكسها الجشع. جاعت عكسها شبعت. إذا ننتقل للإجابة عن أسئلة متعلقة بفهم النص. اذكر الشخصيات الرئيسية في هذه القصة. من هي الشخصيات الرئيسية؟ الشخصيات الرئيسية في هذه القصة هي سرطان البحر والصخرة. السؤال الثاني: هل هذه القصة حقيقية أم خيالية؟ هذه القصة خيالية، لا يمكن للحجر أو الصخر أن يتكلم.
نعم، السؤال الموالي: من هي الشخصية الرئيسية في هذه القصة وأين وقعت أحداثها؟ نعم، من هي الشخصية؟ نعم، الشخصية الرئيسية في هذه القصة نعم هي شخصية سرطان البحر، ووقعت أحداث هذه القصة في قاع البحر. سؤال موالي: كيف تتغذى الحيوانات البحرية؟ وهل تتذمر من ذلك؟ كيف تتغذى؟ إذا تتغذى الحيوانات البحرية على بعضها البعض، لم تتذمر من ذلك بل تكتفي بالهرب من عدوها. نعم، إذا هذا فيما يخص السؤال الرابع. السؤال الموالي: لماذا ظل السرطان جائعا في اليوم الأول؟ نعم، ظل السرطان جائعا في اليوم الأولي لأن الأسماك كانت تدور حول الصخرة التي جلس فيها يترصدها وهربت بعيدا عنه. سؤال موالي: لم يكتفي السرطان بسمكة واحدة، استخرج من النص ما يدل على ذلك. إذا نعود إلى النص لنتأكد أو لنستخرج العبارة التي تدل على أن السرطان لم يكتفي بسمكة واحدة. إذا لدينا الجملة، لاحظ: ومع ذلك لم يكف عن الفتك بالسمكات الصغيرة. إذا هذا يدل على أنه لم يكتفي بسمكة واحدة، فهو أمسك بواحدة وراح يأكلها، ثم ثانية فثالثة. إذا لدينا السؤال الموالي: من تضايق من تصرفات السرطان ولماذا وكيف كانت نهاية السرطان؟ نعم، الصخرة هي من تضايقت من تصرفات السرطان. لماذا؟ نعم، الصخرة هي من تضايقت من تصرفاته. لماذا؟ لأنه بعد أن شبع بقي يصطاد، عندما شبع بقي يصطاد الأسماك الصغيرة. نعم، كيف كانت نهاية السرطان؟ نعم، كانت نهاية السرطان مأساوية، فالصخرة قامت بالتدحرج ووقعت عليه وغرسته في الرمال. سؤال موالي: تصرف السرطان يدل على الظلم، الشراهة أم القناعة؟ تصرف السرطان يدل على الظلم والشراهة. إذا الظلم والشراهة. نعم، ننتقل للسؤال اللي بعده. في رأيك هل يحق للسرطان أن يأكل من الأسماك ما يزيد عن حاجته ولماذا؟ ما هو رأيك؟ لا يحق للسرطان، لا يحق له أن يأكل من الأسماك ما يزيد عن حاجته. نعم، لأن هذا التصرف يعتبر ظلما وجشعا وتتضرر منه كل الحيوانات البحرية ويختل التوازن البيئي. السؤال الأخير: اذكر أسماء بعض الكائنات الحية التي ستتضرر من موت كل الأسماك الصغيرة. نعم، ما هي الكائنات الحية التي تأكل الأسماك الصغيرة وستتضرر من موتها؟ نعم، إن موت الأسماك الصغيرة سيؤدي إلى اختلال التوازن البيئي سواء في المحيطات، مما يؤدي إلى ظهور مشاكل بيئية مثل زيادة الطحالب وانتشار الأمراض. ومن بين الكائنات الحية التي ستتضرر هي مثلا لدينا الدلافين، لدينا الحيتان الزرقاء، لدينا الطيور البحرية، لدينا أيضا البطريق وغيرها. نعم، إذن هذا فيما يخص أسئلة النص. الآن نستخرج الفكرة العامة لهذا النص. إذن ما هي الفكرة العامة التي يتحدث عنها النص؟ إذن يمكننا أن نقول كفكرة عامة للنص:
نعم، هو جشع السرطان وإلحاق الضرر بالبيئة ونهايته المأساوية. الآن ننتقل إلى الأفكار الأساسية. نستخرج الأفكار الأساسية للنص. نبدأ بالفكرة الأولى، تبدأ من الأسماك إلى غاية يهربون منه. إذن هنا تتحدث هذه الفقرة عن عدم تدمر الأسماك ومعرفتها بأنها غذاء لبعضها البعض. الفقرة الثانية تبدأ من ذات يوم إلى غاية تحتها. إذن هنا تتحدث هذه الفقرة عن هروب الأسماك من سرطان البحر مما جعله جائعا طوال اليوم. الفقرة الثالثة تبدأ من حين إلى غاية الصغيرة. تتحدث هذه الفقرة عن ماذا؟ عن طمع سرطان البحر وعدم اكتفائه بالفتك بالأسماك رغم شبعه. الفقرة الأخيرة الرابعة تبدأ من تضايقت إلى أيها الظالم. إذن تتحدث هذه الفكرة أو فقرة عن تضايق الصخرة من تصرفات السرطان ووضعها حدا له. نعم، إذن فيما يخص الأفكار الأساسية هذه هي. إذن ما هو المغزى العام لهذا النص؟ المغزى العام هو حماية البيئة مسؤولية الجميع، والحفاظ على التوازن البيئي يتحقق بتعاون جميع الكائنات الحية. إذن الآن ننتقل إلى الجزء الأخير وهو أثري لغتي من صفحة 71 تابع لنص القراءة. نجيب عن هذا الجزء. جد اسم كل حيوان. لدينا سمك القرش، نجم البحر، حصان البحر، الدولفين، قنديل البحر، شعاب مرجانية. إذن عندنا الصور ونذكر اسم كل صورة. إذن لدينا سمك القرش. أين هو سمك القرش؟ إذن الصورة الثالثة هي لسمك القرش. نجم البحر. إذن نجم البحر هو على شكل نجمة. إذن هي الصورة رقم 2. حصان البحر. إذن هو الصورة رقم 4. لاحظ. الدولفين. إذن هو الصورة رقم 5. قنديل البحر. لاحظ قنديل البحر. إذن هو الصورة رقم 6. الشعاب المرجانية هي الصورة رقم 1. إذن بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية حصتنا. نلتقي في الحصص القادمة. السلام عليكم.